إلا حسيتي بالسعال ولا ألم في الصدر ولا ضيق التنفس وارتفاع درجة الحرارة وألم في الرأس، فخذوا هاد الوصفة البنات، راها رائعة البنات، علاج فعال مضمون غير من المنزل بمكونات موجودة في كل منزل وفي كل بيت، غير من المطبخ ديالك ممكن تعالجي كل هاد الأعراض وترفعي حتى من المناعة ديالك. وراكم عارفين بأن هاد الأمراض وهاد الأعراض ولاو مرض العصر، فإلا كنتو كتعرفوا شي حد اللي هو مريض بهاد الأعراض هادي أو اللي عنده مرض الزكام او الحمى فبلغوه بهاد الوصفه لوجه الله. ودابا البنات بلا ما نطول عليكم بزاف ندوزو على بركه الله لتحضير الوصفه. السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. واللي كيشوفني اول مره فمرحبا به حتى هو، وما تنساوش انكم تفعلوا الجرس باش يوصلكم جميع الفيديوهات الجداد. في هذه الوصفه البنات غادي نحتاجوا كسرونه، غادي نوضعوا فيها مجموعه من الاعشاب اللي غنوضعوها تغلي فوق النار، اللي هي ممتازه البنات. اول عشبه البنات اللي غادي نحتاجوه هي فليو. وفليو راكم عارفينه راه ما كيمشي ما كيجي مع الرواح ومع السخانه، وهو علاج فعال لكل هاد الامراض وهاد الاعراض. غنحتاجوا البنات معلقه ديال الفليو ومعلقه ديال السكينجبير يكون طري، من الاحسن انه يكون طري. انا ما عنديش طري فدرت غير هذا اللي غير من المطبخ ديالي. ودرت كذلك معلقه صغيره ديال القرنفل ولا المسمار ولا القرنفل، راه عنده دور فعال في رفع المناعه ديال الانسان ضد كاع هاد الامراض اللي منتشره دابا. وغنحتاجوا كذلك رويس ديال الثومه، من الاحسن تكون حتى هي حمراء لانها فيها فوائد بزاف وفيها بزاف الحوايج اللي كيرفعوا المناعه وكيخلوكي تقاومي الامراض ديال الحمى وديال السخانه ديال الرواح. دونك الثومه راها مزيانه وفعاله في هذه الوصفه، وكاع الاعشاب اللي كاينين في هذه الوصفه البنات راهم فعالين وزوينين بزاف. حتى الا كانوا فيك الحلاقه، كانوا فيك يعني التهاب الحلق، كنتي كتعطسي، كان عندك طاردين للبلغم، حتى الا كان عندك يعني البلغم يعني كتكحبي بزاف سواء الكحبه ناشفه ولا عامره، صراحه راه هذه الوصفه البنات راها فعاله بزاف ونتائجها مضمونه. وخاصه اصلا تكون في كل بيت، ابار انه يعني تمرضي ولا يمرضوا لك ولادك، فخاصها ديما تكون عندك حتى باش ترفعي المناعه ديالك، خاصه انه جاي البرد وجاي بزاف ديال الامراض كيجيو مع البرد. غنحتاجوا البنات حامضه، غادي نشدها، غادي نعصرها نقسمها على جوج ونعصرها. وهذوك الطروفه ولا دوك النصوصه اللي بقاو خاويين من الماء فغنشدهم غادي نقطعهم وغنزيدهم الوصفه، يعني غنزيد الوصفه الحامض مقطع اللي بقى ناشف، وغنزيد ليه عصير الحامض اللي عصرت. هادشي كامل البنات غنديرو في كاسرونه. والحامض راه غني بفيتامين سي وغني بزاف المواد اللي كتخلي الجسم ديالنا يرفع المناعه ديالو ويقاوم الامراض ديال اللي كتجي نتيجه عن البرد. فهاد المكونات كامله كما قلت لكم غنوضعها في كاسرونه مع كاس كبير ديال الماء البنات، وغادي نوضعها مباشره فوق البوطه. شوفوا البنات، حاولوا ما امكن انكم تنقصوا العافيه باش يعني كاع دوك المكونات اللي كاينين في هاد الاعشاب يخرجوا. ممكن تزيدوا حتى الكاليبتوس الا كان عندكم، فهو رائع البنات، دقه بطله في هاد الوصفه، خاصه الا كان عندك السخانه. لو كان طالع عليك السخانه ممكن تزيدي هنا الكاليبتوس ولا المخينزه عريشات وزيدوهم وردوا عليا الخبار. راه بهذا الشيء البنات، راه هاد الطب البديل ولا هاد الوصفات اللي بحال هكا راه البنات عندهم واحد القيمه اللي هي كبيره، حنا راه ما عارفينهاش. راه شحال هادي راه ما كانوش كيداويو بالذوب دولي بران وما نعرف اش، راه شحال هادي كانوا غير هاد الوصفات هما اللي كاينين، وسبحان الله كان كيجيب عليهم ربي الشفاء لانهم اصلا طبيعيين وما كيضروكش. ماشي كتشربي هاد الدواء ولا كتشربي ولا وصفه اخرى من غير هاد الدواء هذا اللي غنشارك معكم اليوم وتصدقي شارباه وكتضربي حاجه اخرى. لا بالعكس، هادشي طبيعي، كتعالجي داكشي اللي عندك وكتستافدي من حوايج اخرين. كما قلت لكم غنخليه حتى يبدا يغلي. من بعد الغليان غنخليه 5 دقائق فوق النار وغادي نشدو نصفيه. غنحاولوا نصفيو دوك الاعشاب البنات كاملين، يعني حتى داك الحامض حاولوا تعصروه مزيان غيخرج عندكم بحال واحد السيرو، هو شويه ثقيل، يعني مستخلصات ديال الاعشاب غيخرجوا شويه ثقالين. فهذاك المستخلصات ديال الاعشاب هما اللي غنكملوا بهم الوصفه. فالوصفه هنا مازال ما سالاتش، باقين فيها يعني حوايج اخرين.
قلت لكم من زمان راه كيستعملوا غير هاد الوصفات الطبيعيه، راه ما كانوش كيستعملوا الدواء ولا شي حاجه اخرى. تبارك الله ما شاء الله الناس ديال البوادي راه فما كتلقاوهمش فيهم السكر ولا فيهم الكلاوي ولا فيهم هذا، قليل تبارك الله ما شاء الله ما عينتهم اللي كتلقاهم مرادين. علاش؟ لانهم كياكلوا الحوايج اللي هما بيو، كيعالجوا بالماء الحوايج اللي هما طبيعيين، ماشي بحالنا حنا صحاب المدينه. يعني واخا غير قارني غير واحد عنده 60 عام في الباديه وواحد 60 عام عنده كاين في المدينه، راه فرق شاسع. دونك البنات غنخليو داك الخليط على في الجنب، وغادي نزيدوا البنات هنايا زيت الزيتون الا كان حر غيكون مزيانه، واحد نص فنجان هكاك ولا نص كاس ديال زيت الزيتون ديال العنبه، يكون كاس ديال العنبه حسن. غادي نديرو في واحد القريعه اللي غنحتفظ بها بهاد يعني هاد السيرو ولا هاد الدواء ولا هاد العلاج ديال الحمى. وغادي نزيد معاه العسل. الا كان عندكم البنات العسل الحر راه دقه بطله، كونوا متاكدين دقه بطله. فغادي ندير معاه هنا كذلك نص كاس ديال العسل الحر، ونحاول انني نخلط مزيان هذاك العسل الحر مع زيت العود باش يندمج. دونك الزيت وهذا والعسل الحر فضروري ما خاصكم تخلطوهم. هذا ماشي عسل الحر، غير عسل ديال الليمون، حتى الا كان عندكم العسل الليمون فتا هو مزيان. المهم خلطوا مزيان باش دوك المكونات وداك ديال العسل وديال الزيت يندمجوا مزيان. ومن بعد غادي نزيدوا الخليط اللي صايبنا ديال هذوك الاعشاب ولا مستخلصات هذوك الاعشاب، غادي نخلطوهم كذلك مزيان. وفيما تبغوا تستعملوا هذه الوصفه البنات فضروري ومؤكد انكم تخلطوا القرعه. ومن الاحسن انكم يعني بحال دابا مثلا غادي نشربها هذا النهار، داكشي اللي غنشربو هذاك النهار نخرجو نديرو على برا في شي كويس ونبقى نشرب منه، فهمتوا؟ كل نهار ناخذ شويه ونديرو في كويس، ونبقى ناخذ مثلا معلقه في الصباح ومعلقه في الغداء ومعلقه في العشاء. ما نخلوش داكشي اللي غنشربو هذاك النهار ما نديروش في الثلاجه، نخرجوه ونبقاو نشربو منه باش ما نشربوهش بارد. فهمتوا واش بغيت نقول لكم؟ حتى الا ما كنتيش مريضه فضروري انك ديري هذه الوصفه في الوقيته ديال البرد. شحال من مره كيمرضوا لينا ولادنا ما كتلقايش يعني الدواء ولا ما كتقدريش تخرجي ولا بزاف الحاجات، ما تخليش ولادك حتى يمرضوا، ما تخليش عائلتك حتى تمرض. هذه الوصفه خليها تكون عندك في الثلاجه، مره عطي منها لوليداتك، مره عطي منها لراجلك المالين داركم، هكا غترفعوا مناعتكم حتى ضد الامراض. البنات راه هذه الوصفات راه لا يعلى عليها، راه الطب البديل لا يعلى عليه. راكم كتعالجوا حاجه وكتقيوا من حاجه وفي نفس الوقت كتستافدوا من حوايج اخرين. راه المزايا ديال الثومه ديال السكينجبير ديال كاع هادشي اللي كتشوفوا في هذه الوصفه راه ما يمكنناش نعدوهم ولا نحصيهم ولا نجمعهم لكم انا في فيديو. كنهضر معكم يعني من القلب، يعني نصيحه. هذه الوصفه خليوها عندكم في وقيت البرد ومن غير وقيت البرد، ولا كتعرفوا شي حد مريض فوريوها ليه وقول ليه يديرها تما قبل تبقى ديما عنده في الدار. على هذه الوصفه اللي ما كنقدرش نستغنى عليها الصراحه في وقيته ديال البرد وقبل الوقيته ديال البرد، فديما البنات كنديرها. كيف ما قلت لكم خرجوا من الثلاجه داك الكاس اللي غتشربوا ولا نص كاس اللي غتشرب الدار كامله، وبقاو تاخذوا معلقه بحال هكا، معلقه الصباح ومعلقه في الغداء ومعلقه في العشاء. فراه رائعه البنات، كيعالج المشاكل ديال الحمى والسعال وكل شيء، طرد البلغم، كل شيء كاع اللي عرفتوا في راسكم حتى الضعف الجنسي. الا جيت نهضر لكم على هذه المكونات راه ما غاديش نسكت، شي حوايج اللي بعيده عن الخيال ديالكم راه كيعالجوها هذه المكونات. المهم البنات هكا غنكون وصلت نهايه الفيديو. كنتمنى انني نكون فدتكم، وما تنساوش انكم تبارطاجيو هذا الفيديو مع الناس القرابين لكم. غنقول لكم تبقاو لي على الف خير. باي باي، تهلاو لي في راسكم.